السلام عليكم ورحمة الله. إذا كما شفتوا في العنوان، اليوم غادي نتكلموا عن les études en France أو لا متابعة الدراسة بفرنسا بالضبط سنة 2020-2021. إذا كنت جديد أو لأول مرة كتشاهد هذه القناة، كنطلب منك أنك تضغط على زر سبسكرايب أو لا اشتراك باش توصل بكل جديد الجامعات والكليات والمدارس العليا بالمغرب وكذلك خارج المغرب. إذا في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نتكلموا بالضبط عن لو كالندريي دو TCF et les étapes à suivre procédure 2020 وكذلك عن كامبوس فرانس ماروك procédure et calendrier. غادي نتكلموا عن TCF DAP TCF DP دلف والدالف وكاع هذا الشيء بالنسبة لسنة 2019 2020، يعني هذه السنة المقبلة. إذا على تلاميذ السنة الثانية باك أو الطلبة ما فوق الباك الراغبين بمتابعة الدراسة بفرنسا للموسم المقبل 2020-2021 اطلاع على المعلومات والجدول الزمنية اللي غادي نذكرها في الفيديو طبعا متعلقة بمختلف المراكز الثقافية الفرنسية بالمغرب أو لا les instituts français au Maroc، وهذا من خلال معرفة تاريخ اختبار المعرفة بالفرنسية أو لا le test de connaissance du français TCF المناسب أو أحد الدبلومات الأخرى الممكنة اللي هي الدلف أو الدالف. اختبار اللغة يعتبر شرطا من شروط الترشيح من أجل متابعة الدراسة في فرنسا، يعني إذا باغي تكمل الدراسة ديالك في فرنسا ضروري تفوت في واحد من هاد لي تيست. أول حاجة غادي نبداو بها هي هاد الطابلو. هاد الطابلو عندك لا بروسيدور دو كانديداتور ادابتي ا شاك فورماسيون، يعني الإجراءات اللي خص يقوم بها كل طالب باغي يترشح لهاد لي تيست على حسب لا فورماسيون اللي هو فيها. اذا بامكانكم انكم ديروا بوست وتقراو هاد الطابلو مزيان. كيتكلم عن طلبه البي تي اس توت لانسا ليسونس، يعني عاديه في اليونيفرسيتي. يعني انت على حسب الفورماسيون ديالك غادي دير بوز للفيديو وتشوف مزيان، تقراه مزيان وتشوف لا فورماسيون، يعني الاجراءات اللي خصك ديرهم على حسب لا فورماسيون اللي كديرها انت حاليا. غادي نمرر واحد التوضيح هام واللي هام جدا، الا وهو المصاريف. غادي نتكلموا فقط الان عن TCF، يعني نبداو بالTCF. المصاريف نتاع TCF هي 1700 درهم، وهاد 1700 درهم ما كترجعش واخا تخسر TCF ما كترجعش. كذلك مصاريف دراسة الملف عبر بروسيدور كامبوس فرانس هي 1900 درهم زائد المصاريف البنكية. بالنسبة للTCF عندنا دو تيب. النوع الأول هو اللي قدامكم ألا وهو لو TCF DAP. DAP كتعني demande d'admission préalable أو لا التطبيق المسبق للقبول، وهذا دوموند اوبليغاتوار على لي ستوديون اللي باغيين يسجلوا السنة الأولى بالنسبة ليسونس في واحد لونيفرسيتي فرونسيز طبعا، ولا البروميير اني باس سافو كل ما يتعلق بالطب، الميديسين، ساج فام، دونتير، فارماسي ou dans une école d'architecture بحال l'ENSA et accepté طبعا par Campus France Maroc pour les demandes d'inscription dans toutes les formations. بالنسبة لل TCF DAP, elle est composée des 4 étapes ou des 4 épreuves suivantes. غادي نخلي لكم لي زيكزامبل في لي ليان لتحت في لا بار دو ديسكريبسيون اللي مهتمين. كاين 4 ايبروف. الاولى كومبريهنسيون اورال، كومبريهنسيون écrite، structure de la langue، expression écrite. وهاد الاكسبرسيون écrite زادوها غير في هاد العام التالي 2017-2018 اللي فيها 3 تاش، فيها واحد لا ديغون تاع 60 مينوت. الان نمشيو النوع الثاني اللي هو لو TCF TP. TP كتعني تو بوبليك. مانيش متاكده من هاد تو بوبليك، ولكن داين بور CPGE DTS دوت دوزيام اني، يمكن بور لي زيكول بوبليك ولكن مانيش متاكده، يعني سولوا عليه.
كنتأسف في هذه النقطة. هذا لو TCFTP est au Maroc composé des 4 épreuves suivantes. كذلك فيه 4 épreuves. بحال الأول compréhension orale, compréhension écrite, structure de la langue et expression écrite اللي هي obligatoire au Maroc. غير واحد التوضيح بالنسبة للتلاميذ اللي داروا البكالوريا الدولية باك انترناسيونال ماروكان اوبسيون فرانسيز دايرين هنا ne sont pas dispensés de certification en français dans le cadre de la procédure Campus France. يعني إذا كنت داير بكالوريا دولية فهاد الشيء ما كيعفيكش من أنك خصك ضروري أنك تفوت هاد TCF أو الدلف أو الدرف. الآن نفوتو الكالندرية نتاع TCF بالنسبة ل 2020. Les inscriptions aux certifications TCF, DAP ou bien TP s'effectuent à l'accueil des différents instituts français au Maroc. كاينة في أكادير، كازا، الجديدة، الصويرة، فاس قنيطرة، مراكش، مكناس، وجدة، رابط. Les inscriptions ضروري أنكم تمشيو لكامبوس فرانس اللي موجودة في وحدة من هاد المدن اللي مذكورين هنا باش تسجلوا فيها. اما بالنسبه لومبلوا او الكالندري نتاع لو TCF بالنسبه ل 2020 فهو اللي موضح امامكم. كذلك بامكانكم ديروا بوز، تقراو الطابلو مزيان، تشوفوا الوقت اللي كيناسبكم انكم تفوتوا فيه TCF باش تمشيو تانسكريو فيه. هاد الطابلو اللي امامكم هو متعلق بالتلاميذ اللي خارج ارض الوطن كيبيك وكاين كندا اذا كنتم مهتمين. غادي نخلي لكم لتحت لا باغ دو ديسكريبسيون كالندريي ديال TCF والدلف والدرف سنه 2019 الا بغيتو تيليشارجيوه. Les résultats des certifications sont publiés à l'endroit où vous êtes inscrit. يعني فين سجلتوا تما غادي يعلقوا لي ريزولطا من بعد هادشي. طبعا من بعد ما تفوتوا الاختبار حنا كنقول لكم لا ديفيرونس انتر ان TCF بابي ان TCF سو. TCF بابي يعني غادي تمشي غادي يعطيوه لك ورقه. TCF سو هو اللي كيعطيوه لك باغ ايميل، كيصيفطوه لك باغ ايميل ولا باغ اورديناتور، يعني ما كتكونش في اي مكان. كيقول لك هنا سو سون لي ميم تيست، يعني عندهم la même valeur. Pour l'un, il faut répondre sur un formulaire papier, pour l'autre directement sur l'ordinateur. La différence est sur la date de délivrance des résultats. TCF papier qui était 4 semaines, TCF SO qui était 8 jours. يعني على حسابك انت. اذا كنت مستعجل روح دير TCF SO par internet 8 jours. اذا كنت بشويه عليك دير TCF papier وطبعا غيتخدم فيه افضل. اذا TCF هو معروف بانه كيبقى فالابل لمده عامين. اذا في عامين خصك تدفع الجامعات يعني اللي ممكن انك تقبل فيهم يعني في ديك 2 ans. كاين جامعات اللي عاد ما كيوصلوش TCF لعامين، كيحسبوه اقل لان القيمه ديالو يعني ما عندوش واحد القيمه كبيره TCF حقيقه. بالنسبة لي دوكيمون ا بريزونتي بور لانسكريبسيون TCF يعني الوثائق اللي خصك تاخذها معك ملي تمشي تسجل في TCF هي واحد الفوتوكوبي اوريجينال دو لا CIN دي كانديدا، فري دو تيست اللي هي 1700 درهم اللي ما كترجعش، لا فيش دانسكريبسيون خصكم تيليشارجيوها وغادي نخليكم اللين كذلك لتحت وتعمروها وتيليشارجيوها تديوها معكم. واحد لا فوتو اللي كتكون عاديه نتاع الكانديدا. هاد الطابلو كيوضح كاع لي تاريف
نتاع جميع انواع لي تي سي اف. كما كتلاحظوا اغلى واحد هو نتاع كيبيك. تي سي اف كياخذوه الناس ابارتيغ دو 16 ans الفوق. بعد ما كملنا من تي سي اف غادي نشوفوا لا ديفيرونس entre le TCF ou le DELF ou DALF. Le TCF est un test de vérification du niveau de compétence en langue française d'un candidat à un instant T. Elle est harmonisée sur l'échelle des 6 niveaux du cadre européen commun de référence pour les langues كاين A1, A2, B1, B2, C1, C2 اللي معروفين طبعا. Contrairement aux diplômes du DELF et du DALF qui sont valables à vie. غادي يبقاولك طول الحياة. Le TCF donne lieu à la délivrance d'une attestation de niveau valable 2 ans. الفرق هو أن ال TCF كيبقى لك عامين، أما الدلف والدالف فكيبقاو لك طول الحياة. طبعا هنا الأغلبية كيفضل الدلف والدالف. كاين اللي كيدوزو ال TCF ولكن خصك تكون ضامن بأن شي جامعة غادي تقبلك في ديك 2 ans أو لا قبل ديك 2 ans. الآن quel est le plus facile واش لو TCF ولا الدلف والدالف؟ هذا السؤال كيسولوه بزاف. Le TCF paraît plus facile car il commence par des questions faciles de niveau 1 élémentaire puis de questions. إذا هذا معروفة أنه le TCF كيكون سهل طبعا لأنه كيبقاو لك لمدة سنتين، يعني سنتين راها كتمر بحال الريح. أما الدلف والدالف كيبقى لك طول الحياة. طبعا غادي يكون فيه بعض الصعوبة، يعني صعب على التسائف ولكن ماشي صعيب ديك الصعوبة. الناس يعني انا كنفضل بانني كنصحكم باش ديروا الدلف اولا الدالف افضل. يعني الانسان يحط فلوسه في واحد الشيء اللي غادي يبقى له طول الحياة ومضمون. الان بعد ما كملنا من التسائف غادي نمروا لو دلف اي لو دالف. واش هو لو دلف اي لو دالف؟ sont des diplômes en français langue étrangère servant à valider des compétences en français depuis les premiers apprentissages jusqu'au niveau les plus avancés. يعني انت كتختار كاين من A1 حتى ل C2، يعني انت كتختار النيفو اللي باغي تدوز فيه على حساب ليكول. اي نيفو طالبه كدوز داك النيفو. الدلف والدالف كيقبلوا جميع الاعمار، يعني التسائف كيبدا من 16 الدلف والدالف لا. كما كان العمر ديالك كتقدر دوزو، طبعا ماشي يمكن من 5 عام الفوق، يعني هم دايرين واحد لاج اللي صغير بزاف. هو كيقبل جميع الناس، يعني سواء كنتي كتقرا في اي ايكول او لا خدام او لا تقدر دوز الدلف والدالف عادي، ماشي بحال التسائف كل ايكول دايرينها اجراءات بوحدها. اذا هنا درت لكم جميع الاوقات او لي سيسيون اللي كيكون فيهم لي دات، يعني لحد السنه اللي غادي يفوتوا فيهم الدلف والدالف. وانت طبعا كتمشي لك الكامبوس وكتختار واحد الوقت اللي كيناسبك انت، يعني قبل ما يبلعوا لي انسكريبسيون في ديك ليكول اللي انت باغيها، وكدير مع ليكول يا اما كدير شي فورماسيون كتقرا اولا كتقول لهم انا بغيت ندوز ديريكت. الا طبعا كنت عارف راسك بلي غادي تنجح في داك النيفو اللي اختاريت انك تفوت فيه الدلف اولا الدالف. غادي نخليكم مع هاد الطابلو تقراوه مزيان وتشوفوا الاوقات اللي تناسبكم لهاد السنه ان شاء الله. كما شفنا في التسائف انه فيه انواع او مستويات، كذلك الدلف كذلك فيه مستويات. المستوى الاول السهل هو لو دلف بريم اللي فيه طبعا لي نيفو نتاع A1 ولا A2، وهذا كيكونوا انتريسي به زعما لي زونفون من 7 حتى ل 11 وكيكون طبعا سهل جدا. كيهضروا لك فقط على العائله، للوزير، على المدرسه، يعني كتكون فيه دي كيسيون très facile.
بالنسبة لدلف جونيور s'adresse les jeunes من 12 حتى 18 سنة كيكونوا يقراو في السكوندير. طبعا فيه نيفو من A1 حتى ل B2. كيكون فيه دي سيجي كذلك سامبل adaptés aux préoccupations et centres d'intérêt des adolescents. يديرو فيه مواضيع يعني عادية. طبعا هاد الاعمار اللي كيديروهم هنايا ماشي واجب عليك انك تكون في هذا العمر فقط، هو كيقولك زعما لمن يعني دايرينو بالضبط، يعني فقط تحديد. اخر نوع اللي كاين اللي هو لو دلف برو، دلف بروفيسيونيل. طبعا هذا كيكون نيفو ديالو شويه طالع، يعني كيكون فيه لي 4 نيفو من A1 حتى B2، وكيديروه الناس اللي باغيينو لان كادر بروفيسيونيل. طبعا كيكونوا يعني عندهم ان نيفو دو فرونسي اللي طالع واحد شويه، انه بروفيسيونيل فحتى المواضيع ديالو كتكون على لو موند بروفيسيونيل، كتكون على لي بوزوان اي لي كومبيتونس دي بيرسون en activité. اخر نوع اللي هو لو دالف تو بوبليك اللي كيكون بحال لو TCF TP. s'adresse enfin aux adultes ou jeunes adultes à partir de 16 ans qui souhaitent valider leurs compétences en langue française dans un but plus large et plus général. Cette version est la seule à proposer des épreuves à l'ensemble des niveaux من A1 حتى C2. يعني كيكون هذا هو اللي كيكون فيه يعني النيفو الطالع كاع اللي هو C2. كما ذكرنا لي تعريف نتاع لي TCF، هادو هما لي تعريف نتاع الدلف والدالف. اذا كما كتشوفوا هما دي تعريف اللي كيكونوا ارخص من TCF، واللي يعني هذا كيزيد يشجعنا على اننا نديرو الدلف اولا الدالف. طبعا تكونوا لاحظتوا بانه كاين تعريف نورمال وتعريف ريدوي اللي هو طبعا ارخص من التعريف نورمال. وهاد لي تعريف ريدوي applicable à tout inscrit au cours de langue des instituts français au Maroc. يعني اذا كنت ديجا تسجلت في الانستيتو فرونسي اللي في المدينه ديالك وكنت ديجا كتقرا عندهم كدير دي كور، فغادي يديرولك واحد لا ريدكسيون من دوز الدلف اولا الدالف عندهم. طبعا مع كل هاد الانواع تاع التسائف ونتاع الدلف والدالف غادي تفكروا تقولوا زعما احنا شنو غادي نديرو، واش B1 B2 C1 وشنو المدارس كيقبلوا. اذا لي ريكوموندي ان فرانس انك تجيب واحد لو سكور دو 400 بوين او بليس في التسائف. والدلف يا اما يكون ان دلف B2 واذا كان دالف يكون ان دلف C1. يعني اذا بغيت يعني تكون متاكد وضامن بانهم غادي يقبلوك في لي زيكول اللي غادي تدفع لهم في لا فرنسا. بالنسبه للتسائف اذا جبت واحد العدد اللي يقل من 350 بوين فكتكون يعني غير مقبول، وكيضيعوا لك بزاف نتاع الفرص بانك تقبل في المدارس يعني طبعا اللي في فرنسا. ولكن هذا الشيء ما كيعنيش بانك ضروري خصك تجيب هاد لي بوين اولا تسجل في هاد الدلف اولا الدالف.
فعلى حسب المؤسسة، اذا كانت عندك واحد المؤسسة بالضبط يعني كتكلم معاهم وكتشوف، يعني اذا كان عندك واحد الدبلوم اللي هو مزيان يمكن يغطيو شويه على هاد الدلف او لا الدالف، يعني على لي بوين اللي فيهم، يعني كتفهم مع ليتابليسمون اللي غادي تسجل فيها. ديال اليوم كمل، كنتمنى انه يكون عجبكم. خليو لي جميع الاسئله ديالكم في الكومونتير، وكذلك ما تنساوش الاشتراك بالقناه للتوصل بجديد الجامعات المدارس العليا والكليات بالمغرب وخارج المغرب. وشكرا لكم.